سنة ونص تهجير، سنتين، في عالم صار 3 4 سنين. اي والله العظيم اقسم بالله التعنها فينا. ابو حموش، ريف المعرة الجنوبي. صارنا نازحين شي سنة ونص. طلعنا تحت الحملة الأخيرة اللي صارت تحت القصف والطيران، ونزحنا لهون على الضيعة. الحالة مأساوية، عايشين خيو بخيم. أول الخيمة ما بتوقينا لا حر الصيف ولا برد الشتاء. زلمة أنا مريض وعندي عيلتين، عيلتي لحالها بدي الله يقيم فيها. عندي أختي هون عاجزة، وضعها خيو مأساوي جدا جدا، مشلولة مشلولة خيو، بدها دواء، بدها سيارة بتاخذها، سيارة بتجيبها على المشفى ما عندي. حالة مأساوية، بدها حفوضات، بدها دواء، بدها أكل، بدها شرب، بدها مصاريف. المخيم لحاله بركته بالمخيم هو لحاله مأساوي. بالنسبة لهلا جايتنا الشتوية، هاي الخيمة لا فيها صوبة ولا عندنا حطب، والحالة مأساوية. أنا وخواتي يا أخي والله العظيم ما عندنا حق كيلو حطب، وهاي مي موجودة أي صوبة وأي تدفئة، يعني الخيمة لحالها هريانة، الحالة تعبانة على الآخر. من نزحنا صرنا سنة ونص، نزحت على كفر بطيخ، مضينا شي شهر ونص شهرين والله بالضبط ما بعرف. نزحنا على باتابو، بركنا شي شهرين ورجعنا نزحنا لهون. هلا صار لنا هون شي 7 8 اشهر، ما في اي منظمة احترفت علينا. واحد بده يشتغل له شغله، بيعمل له عملي، بيقولوا له كورونا، روح انحجر ببيتك في كورونا. إيه، بدنا نبرك بالخيمة يا خيو وما حد بيطلع علينا. منين بدنا يا خيو ناكل؟ منين بدنا نشرب؟ منين بدنا نعيش؟ منين بدنا ناخذ؟ منين بدنا نجيب؟ منظمات، يا ريت هالمنظمات تجي وتشوف، بس هيك بينظروا خيو، لا يعطونا شيء، بس ينظروا وبيشوفوا وضعنا. بيقولوا في منظمات للعجزة، في منظمات لكذا، في منظمة، يجي بيشوفوا هاي العجزة قدامهم، ويجوا بيشوفوا الحالة المأساوية اللي عايشينها. تجي أي منظمة يا أخي وبتطلع وبتشوف إذا هالحكي يا أخي في غلط، في غلط، وإذا نظروا لقوا شيء مأساوي، فعلا شيء مأساوي. أي منظمة يا أخي بنريد تجي تشوف بعينها يا أخي. شعب استوى، شعب عاش المأساة، سنة ونص تهجير، سنتين، في عالم صار له 3 4 سنين. اي والله العظيم اقسم بالله التعنها فينا. حاطين الحزب المخيم، يعني تقول حاطين بسجن، لا طلعه لا فوته. اطلعت على جارك في كورونا ما كورونا. طيب العالم ما تاكل ما تشرب ما بدها تعيش، بدنا نعيش يعني احنا طين. والله لما تمطر الدنيا تطمس لي جرك لي للركبه. عندي اختي يعني ايش بدي اقول لك، يعني بدي احط لها كل يوم، يعني بدها حفوضات، بدها شيء، بدها شياتين. اختي يعني عازة ما تقدر مثل العالم تروح وتجي تولد، ما بتحسن، صرف صحي ما في، كل شيء ما في، يعني لا جابوا لا إغاثة لا شيء لا شياتين، ما جابوا لنا شيء، ما شفنا شيء بالطول. يعني كيس الخبز ما جابوا لنا، كيس خبز ما جابوا لنا، ما شفنا شيء.